بسم الله، وصلنا للموديول 20 من السلسلة واللي فيه هنفهم طرق عمل البورت ريدايركشن تانلينج اند ترافيك انكابسوليشن. كل ده المقصود منه ايه؟ هي مجرد طرق بستخدمها بحيث ان انا بغير في اتجاه وسير البيانات زي ما انا عايز. الفكره وما فيها ان انا مثلا لو عندي اكتر من سيرفيس بتبقى شغاله وبتستخدم بورتس مختلفه، انا ببقى قادر ان انا اتحكم فيهم بحيث يأدوا ايه غرض معين. طيب ايه هو الغرض او ايه الموقف اللي احتاج فيه التكنيك ده وازاي اطبق التكنيك ده اصلا؟ ده اللي هنعرفه في حلقه النهارده ان شاء الله. الخطوات بشكل عام هنبدا الاول بشويه كونسبتس هنعرف ايه هي، بعدها هنستخدم SSH tunneling خاصه اللوكال بورت فوروردنج، ريموت بورت فوروردنج اند دايناميك بورت فوروردنج. في الاول خلينا نفهم مفهوم يعني ايه سيرفيس شغاله وباكيتس بتروح وتيجي. لو هنا بصينا للشكل ده، بصينا للصناديق دي كده على انها الباكيتس المفروض تتنقل من السيرفيس دي واللي شغال على بورت 22 للوجهه بتاعتها. هتتنقل عن طريق ايه؟ بتتنقل المفروض عن طريق البروتوكولات المسؤوله عن توصيل الباكيتس دي ونقلها من المكان ده للمكان التاني. كل السيرفيسز بشكل عام بتشتغل بنفس الطريقه دي بالظبط. يجي البروتوكول يستلم الباكيت ويبدا هو ازاي يتعامل معاها، وكل بروتوكول بيبقى ليه مسار معين واتجاه معين ما ينفعش يخرج عنه او يروح يسلم الباكيتس دي على البورت تاني الا لو حصل مثلا الباكيت دي مشكله وضرب مثلا او اختفت. وهو ده الموضوع بكل بساطه بيفضل ماشي بنفس المبدا ده كده، باكيتس بتنقل من مكان لمكان تاني. طيب ده الشكل العام ليها. اللي احنا بقى بندور عليه خاصه في حلقه النهارده، لو انا عندي حاجه بتوقف سير باكيتس معينه، يعني انا عندي مثلا ويب ابلكيشن شغال على بورت 80 وانا هنا المفروض اتصل على البورت ده واستقبل منه البيانات، لكن في حاجه موقفه الباكيتس ان هي توصل لي، زي مثلا الفاير وول بيقول ان مفيش باكيتس تطلع مثلا من بورت 80 لاي حد بره. طيب في الحاله دي انا ممكن اعمل ايه؟ هودي الباكيت دي على بورت تاني او على سيرفيس تانيه، هخليها هي اللي تاخد الباكيت بتاعتي وتروح توصل حوالي عن طريق التنل بتاعتها او المكان اللي هي بتمشي فيه، وبعدين توصلها للمستخدم اللي عايز الباكيت دي. عشان هنا لما جيت اتصل عن طريق بورت 80 لقيت حاجه بتسد الاتصال، فكل اللي انا عملته رحت على سيرفيس ثانيه وقلت لها ابعتي لي الباكيت دي معاكي. ده يعتبر تلخيص اللي احنا هنعمله في حلقه النهارده، هو ده معنى التنلينج او البورت فوروردنج. شفنا الموضوع كان ماشي ازاي. دلوقتي بقى تعالوا نشوف لو في اتاك سيناريو هستخدم التانلينج في ايه. لو فرضا على سبيل المثال عندي هنا الاتاكر وقدر ان هو يوصل بالفيرشل على ماشين، والماشين دي موجوده في لوكال نتورك لو في كومباني مثلا زي دي، وعن طريق الماشين اللي هو قدر يوصل لها ويجيب عليها الفيرشل قدر يعمل بوفيتنج او مثلا يخمن الاس اس اتش كريدنشال الخاصه بالسيرفر ده. واحنا شفنا في الحلقات اللي فاتت مثلا في حلقات باسورد اتاكس ازاي اقدر اخمن الاس اس اتش كريدنشالز. هنا بقى بستخدم التانلينج. واحد يقول لي طيب ما دام هو عنده SSH credentials على السيرفر ده هستخدم تانلينج في ايه؟ انا اصلا كنترول الماشين دي. التانلينج بيستخدم في السيناريوهات كالاتي. لو فرضا قلنا الادمنستريتور ده عامل هنا ويب سيرفر شغال مثلا على بورت 80، لكن ما حدش ابدا يقدر يشوف البورت ده او الويب سايت اللي شغال على السيرفر ده غير الماشين دي، يعني الاتاكر من بره ما يقدرش يشوفها، او حتى يكون عامل بعض البورتس او السيرفيس بتلسن على اللوكال هوست، يعني يستحيل حد يقدر ياكسس الاي بي ده ويفتح معاه الويب سيرفر اللي شغال الا من على الماشين نفسها، ما يقدرش اي حد من بره يشوفها. مثال تاني انه مثلا الماشين ده اصلا مش قادر يشوف النتورك اللي بره خالص وهي بس ايسوليتد. هنا برضو بستخدم التانلينج في ان اقدر اخليها تبقى بابليك وتشوف الانترنت. في اتاك مثلا سيناريو ان يبقى عندك ادمن بانل والادمن بانل دي جي يو اي او بتشتغل على حاجه سيرفر جي يو اي وانا محتاج اكسسها وما عنديش غير الاس اس اتش، والادمنستريتور بيبلوك اي حد بيتصل عليها من بره، فانا ساعتها اقدر اخليها لو هي مثلا حاجه اللي معموله بلوك اقول لها معلش روح عن طريق الاس اس اتش كل الباكيتس بتاعتك، بعدين هتوصل للاتاكر بره خالص على نفس البورت اللي هو مختاره او على البورت اللي هو بيحدده. وافكار تانية كتيره جدا بنستخدم فيها التانلينج والبورت ريدايركشن، ممكن نستخدمهم كفي بي ان او بروكسي، وهنشوف الامثله دي كلها دلوقتي. نبدا باول مثال معانا وهو ال SSH tunneling خاصة اللوكال بورت فوروردنج. طيب تعال نشوف ايه اللي موجود عندنا. ده هتبقى عندي الاتاكر ماشين الاي بي بتاعها اخره 15، ونيجي هنا هلاقي دي الماشين الاولى سيرفر نمبر 1 هاج، واللي هي هنا الماشين دي، وهنا اعمل SSH على الماشين اللي اخرها دوت 19 واللي هي البرايفت ماشين دي اي بي اي دي اللي اخرها دوت 19. هعمل netstate-mtl هلاقي فعلا بورت 80 شغال هنا كيرل 192.168.1.19. هلاقي فعلا قادر اشوف الويب سايت من على الماشين دي. خلونا نعدل الاي بي تيبل ونضيف رول بحيث ان هي تبلوك اي شخص ما عدا الماشين نفسها اللي هي في نفس النتورك، بس كاتاكر مش قادر اكسس الويب سايت. حتى نشوف دلوقتي كيرل 192.168.1.19 هي ناس قادر اكسسه دلوقتي. هنمنع نفسنا بقى ونشوف ازاي نعمل التانلينج. هاجي على الماشين دي واضيف الرولز دي. اول رول
بقلو فيها اللوكال هوست اللي هو نفس الماشين واللي اخرها 18 اكسبت اي حاجه منه على بورت 80. غير كده هعمل له دروب. حاجه اكسسها من هنا كيرل 192.1.1.19 اللي فعلا قادر اشوفها، لكن لو من الاتاكر ماشين مش هقدر اشوف اي حاجه. دلوقتي ده قادر يشوف الويب سايت، ده قادر يشوف الويب سايت، ده مش قادر. هعمل لوكال بورت فوروردنج وفورورد الترافيك من بورت 80 عن طريق الاس اس اتش لحد الاتاكر، ويبقى الوسيط بتاعي اللي في النص ده، لان انا عندي كنترول على ده وقادر اشوف منه كل حاجه. هاجي هنا على الاتاكر ماشين بتاعتي واكتب سودو ssh-l لوكال واختار اللوكال هوست بتاعي لو دوت واحد. اكسس مثلا على البورت 80 اللي هي الماشين دي والبورت 80 عليها، والمشكله عندي فين؟ في الماشين اللي هي اخرها 19، والبورت اللي فيه مشكله هو بورت 80. من الوسيط بتاعي بقى هيبقى الماشين اللي في النص واللي انا اصلا هستخدم الاس اتش بتاعها 9.2.168.18 وضغط انتر. طبعا لازم سودو عشان انا بستخدم بورت 80، واحنا عارفين لازم سودو لاول 1024 بورت. يس. دلوقتي هعمل كيرل لكن من على الكالي، هعمل كيرل اللوكال هوست عندي على بورت 80. هلاقي نفسي قدرت اشوف الويب سايت. انا حتى افتح الفايرفوكس على بورت 80 قادر بسهوله انا اتصفح الويب سايت الموجوده هناك. طيب ده كده كان اول مثال معانا هو اللوكال بورت فوروردنج. هنشوف المثال الثاني وهو الريموت بورت فوروردنج، واللي هنبقى فيه لا الماشين دي قادر تشوف حاجه ولا الماشين دي قادر تشوف حاجه ولا اي ماشين خالص على النتورك قادر تاكسس اي بورت. هنا البورت 80 مثلا واي بورت تاني موجود على اللوكال هوست بس، ما فيش حد قادر يشوفه غير الماشين نفسها. ولو تفتكروا في حلقه البريفليج اسكيليشن كنا بنقول انه دور على السيرفيسز الشغاله في اللوب باك، يعني شغاله على اللوكال هوست بس، لان ممكن يبقى عليها سيرفيس شغاله وتقدر تجيب منها بريفليج اسكيليشن. طب هتجيب ازاي وانت اصلا معمول لك بلوك؟ عن طريق التانلينج. طيب تعال نشوف هنا كلير. هنا هضرب الباكيت بس. نشوف حتى اي بي تيبل سودو اي بي تيبل ال مفيش اي رول خالص. هنضيف بقى الرول بحيث ان هو نفس الرول اللي فاتت لكن هشيل منها الماشين اللي كانت وسيط بيننا واسيب اللوب باك بس. كده عملت nc-nvv 2.2.6.8.1.19 اللي هي اللوكال هوست. خلينا حتى نكتب لوكال هوست على بورت 80. قالك سكسيد. طيب هجرب من هنا. المفروض الماشين دي كانت بتشوفها. نجرب حتى كيرل مفيش اي حاجه، نت كات مفيش اي حاجه خالص. طيب هنا هعمل حاجه اسمها ريفرس كونكشن. المره اللي فاتت بدات من على اتاكر وصلت ليها، لا المره دي بما ان مفيش حد شايف السيرفيس غير الماشين نفسها فهبدا من عليها ريفرس وابعت الكونكشن عن طريق اس اس اتش المين للاتاكر. هنبدا هكتب سودو اس اس اتش داش ار ريفرس للبورت مثلا 80 ده اللي هشغله هناك عند الاتاكر، واللوكال هوست عندي والمشكله عندي بورت 80 هيفورورد الكلام ده على البورت الجديد اللي هو بتاع 80 وبس. اقول له مثلا الاس اس اتش تاني بتاع ده وهو كالي 1.15 بس انتر اقول له يس واكتب الباسورد بتاع الماشين بتاعت الاتاكر. كده انا عملت ريفرس اس اس اتش كونكشن للكالي نفسها. تعالوا هنا نعمل نت ستيت داش ان تي ال، هلاقي بيلسن على 80. تعالوا نجرب المره دي فايرفوكس 1.7.0.1 على 80. جرب هلاقي فعلا الويب سايت شغاله معايا. كده شفنا اللوكال بورت فوروردنج والريموت بورت فوروردنج. نيجي لاخر حاجه وهو الدايناميك بورت فوروردنج. هو نوعا ما مختلف شويه عنهم لكن تعالوا نشوف هو شغال ازاي. كلنا عارفين مثلا ان في بعض المواقع كتير تبقى محبوبه في مصر الواحد بيحتاج لازم في بي ان عشان يقدر يوصل لها او بروكسي. فالمره دي هنشغل الاس اس اتش كبروكسي. ازاي؟ انا عندي هنا الماشين الخاصه بيا، لو جيت اعمل كيرل لموقع ميديوم واحنا عارفين ان هو محبوب في مصر، عملت له انتر مش هلاقي بيدينا اي اجابه خالص. طيب لو جيت انا على اي بي معين اس اس اتش اهو، والاس اس اتش ده قادر يشوف الموقع، لو عملت مثلا كيرل medium.com هلاقي لا قادر اكسس موقع عادي. اقفل بقى هوب اللي هنا اعمله ان انا اخلي الاس اس اتش ده قادر يشوف الموقع هو اللي يطلبه، وانا اللي هطلب الاس اس اتش ده او هطلب السيرفر ده، يعني هو يبقى وسيط ما بيننا. تعالوا نشوف ده بيتعمل ازاي. هاجي على اتاكر واكتب ssh
داش دي مثلا على بورت 8080 ده البروكسي اللي عايزه يشتغل عندي، ودي دايناميك، واكتب ليمبو او اتصل على الاس اتش اللي هو قادر يشوف السيرفر، وده كان الاي بي الخاص بيه. بضغط انتر. تعالوا حتى ممكن اعملها هنا على الماشين الاساسيه بتاعتي هنا كده، اكتب باسورد بحيث انسى الباسورد كده الديمو هيبوظ يا رب. اتصل معايا كده من على الماشين بتاعتي الاساسيه خالص، اتصلت بالاس اس اتش، لكن كل اللي انا عملته كتبت داش دي واديت له بورت. تعال نخش دلوقتي على البراوزر، تعال اول نتاكد موقع ميديوم، هلاقيه مش بيشتغل معايا خالص. كل اللي انا اعمله اروح على السيتنج واكتب بروكسي، واروح اغير المانيوال، اروح على سيركس هوست واكتب اللوكال هوست بتاعي على بورت 8080 واضغط اوكي، واجي اعمل ريفرش للبيج دي، هلاقي نفسي قدرت اكسس الموقع عادي جدا، لان كل اللي حصل انه الاس اس اتش او الفي بي اس بتاعي هو اللي بيطلب الموقع وانا بطلب الاس اس اتش، وده كان كل حاجه بالنسبه للتانلينج والكونسيبت بتاعها بيبقى ماشي ازاي. واحنا تطرقنا لخطوات اكتر عن التانلينج والبورت ريدايركشن في حلقتين قبل كده منفصلين، تقدر حتى برضه تشوفهم. مراجعه سريعه، شفنا ايه هو البورت وازاي بيشتغل وازاي الباكيت بتروح من السورس للديستنيشن، وعرفنا ايه هو التانلينج وازاي بيتم تحويل الترافيك من بورت معين لبورت تاني خالص، لكن بيفضل هو اتصال من غير ما يحصل اي بيزنج في الداتا. وشفنا ازاي نستغل حاجه زي كده في اكتر من سيناريو. اكسرسايز رقم 20 هو سؤال، احنا عملنا ده كله عن طريق الاس اس اتش تانلينج، طيب ايه اللي يحصل لو ما كانش فيه اس اس اتش متاح على التارجت ولا حتى السيرفر اللي انت بتحاول تاكسسها؟ هل هتعرف تعمل بورت فوروردنج ولا لا؟ والاجابه على السؤال ده لازم بنفسك تعرف تدور على التولز دي كلها وتشوف ازاي بتستخدمها، زي ار اي نت دي وبي لينك واتش تي اس وغيرها من التولز اللي لها علاقه وطيده بموضوع النهارده. ونشوفكم في الحلقه الجايه واللي هنتكلم فيها عن الاكتيف دايركتوري اتاكس.